بيتفرج عليه يا متسول يا ابني المتسول. العالم كله بيتفرج عليك. انت اصلا ما بتعرفش تتكلم، ما بتعرفش تتكلم. ده انت لما كله بتتكلم بتجيب البلد الفقر. مصر انت مصر جالها الفقر بسببك يا حزين يا ابن الحزين، يا جاهل يا ابن الجهلة. مصر جالها الفقر. الفقر يا ناس، ده مصر جالها الفقر والجهد والجهل وكله بسببك. يقولك ده العالم كله بيتفرج عليك. بيتفرج عليك ليه حضرتك؟ انت ايه؟